Honey? What's wrong? Mom. Who's that? Salut à tous et j'espère Inch'Allah que vous allez bien. Nous allons apprendre Inch'Allah une nouvelle lection اللي راح نهضر فيها على what happens to your body. واش يصرى للكور نتاعنا لما نكون الخوف. est une option défensive et activer le cerveau نتاعنا لما يكون le corps in danger. Le premier but تاع هاد l'option save your life. هنايا رايح السيرفو نتاعنا يدير دي شونجمون فيزيولوجيك للكور كومبليتمون باش يتادابتا مع لا نوفيل سيتياسيون اللي هي سوا ديزون اون سيتياسيون دونجوروز. دونك رايح ياكتيفي واحد الاستجابه اسمها fight or flight response. الاستجابه هذه اون فوا تاكتيفا واش رايح يصرى لو كور نتاعنا. اون فوا ينتقل لو كور نتاعي من ليطا نورمال ليطا تاع الخوف رايحه تعمل 1,300,000 مستقبل بصري كاين في الشبكيه تاع العين على انه يجمع كاع لي زانفورماسيون بوسيبل من لونفيرونمون من الوسط الخارجي وينقلها عبر عصب بصري الى مركز خاص في الدماغ. هذا المركز هو المسؤول عن التحليل واتخاذ القرارات، يتكون من الفص الجبهي ومن الحصين. رايحين اناليزو لا سيتياسيون على انها سيتياسيون دونجوروز، وبالتالي رايحين يعطوا امر الى اللوزه المخيه. اللوزه المخيه هي اللي رايحه تاكتيفي لي فايت اور فلايت ريسبونس. الاكتيفاسيون تاع هذه فايت اور فلايت ريسبونس يتم من خلالها نقل رساله عصبيه من اللوزه المخيه الى الغده النخاميه. الغده النخاميه هي لو سونتر دو كونترول تاع لي زورمون في لو كور كاع. رايحه تعطيني امران. الامر الاول هو انها ترفع لي معدل الادرينالين في الدم. وعلاش؟ باسكو الادرينالين يتحكم لي في نبض القلب، راح يرفع لي نبض القلب من معدله الطبيعي الى 180 نبضه في الدقيقه، ينشط لي الدوره الدمويه وينقل لي الدم المحمل بالاودو والجلوكوز الى كافه الخلايا. رايح نحتاج الاعضاء نتاعها في هذه الاستجابه. كذلك الغده النخاميه تعطي امر للغده الكظريه. الغده الكظريه هذه غده شويه صغيره جايه فوق الكليتين، تعطيها امر باش تفرز لي هرمون لو كورتيزول. هذا الهرمون عنده رول تري امبورطون في هذه الاستجابه. اولا راح يتجه لي لو كورتيزول الى العضلات اللي تحكم لي في لي بومون باش يرفع من نشاطها، وبالتالي راح يدخل حجم كبير من الاو2 للكور، باسكو الاو2 نحتاجها بزاف في الاكسده الخلويه اللي يتم من خلالها تحويل الجلوكوز الى طاقه قابله للاستعمال، انرجي يوتيليزابل اللي هي الاي تي بي. لوجيكمون انا في هذه الاستجابه راح نحتاج انرجي. الامر الثاني اللي يقوم به الكورتيزون هو انه يزيد لي ضغط الدم، وبالتالي راح ينقص تدفق الدم الى الاعضاء اللي رايح نحتاجها بليطا، وكانني رايح نوجدها الحاجه راهي جايه نكونسونطري جوست على الاعضاء اللي راني نحتاجها دركا في هذا لو مومون. سي بور سا لما ينقص تدفق الدم من لي زيكستريميتي تاع لو كور نتاعنا نحسوا بيدينا فيهم الرعشه وباردين. هذا امر ثاني. الامر الثالث لو كورتيزول لما يتجه الى الكبد راح يقوم بامران رئيسيان. الامر الاول هو انه يعطي امر للكبد باش انه يفكك لي السكر المخزن. السكر يتخزن في الكبد على شكل جليكوجين. جليكوجين واش هو؟ هو سكر معقد متكون من عده وحدات من الجلوكوز. كي شغل عندي جلوكوز راه كاين نسبه تاع كبيره في الكور، واش ندير له؟ رايح نلمده في كوندونساتور تاع الكور، مكثفه تاع الكور على شكل جليكوجين. الجليكوجين هذا كي يجيه لو كورتيزول رايح الكبده واش تقوم بتفكيك لو جليكوجين الى مجموعه وحدات من الجلوكوز باش نحتاجها في الاكسده الخلويه، وبالتالي يعطيني انرجي. كذلك الامر الثاني اللي يقوم به الكورتيزول في الكبد هو انه ياكتيفي لي الهرمون نتاع التجلط. هذا الهرمون سموه الفيبرينوجين. الفيبرينوجين واش رايح يقوم؟ رايح يقوم اولا التدخل في نشاط بروتين الفيبرين. الفيبرين هذا بلس لي بلاكيت ولا الصفائح الدمويه رايحين يتجهزوا لاي ايموراجي محتمله، لاي نزيف محتمل. لا كونكلوزيون تاع كامل هذه ستاب اللي صراو ان فراكشن اوف سكند رايحه يا اما فايت يا اما فلايت. يا اما الكور تاعك رايح يتخذ وضعيه باش انه يدافع عن نفسه، واذا شاف العفسه باللي كبيره عليه واش رايح كان هنا. خلقكم فاحسن صوركم، خلقنا الانسان في احسن تقويم. هذا هو الميساج اللي بغيت نوصله من خلال هذا الفيديو، سي كو لو كور هيومان هندسه ربانيه تستحق التامل وتستحق دراسه معمقه. ميرسي بوكو دافوار ريغاردي مون كونتوني. اي سا لا فيديو فوز ا بلو نيزيتي با لا بارطاجي مع لي زامي تاعكم، باسكو العلم لا يسمى علما نافعا اذا قردينا غير عندنا، ولكن يسمى علما نافعا اذا بارطاجينا مع كاع الناس. علي تشاو.